السلام عليكم الناس الغالية على قلبي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيدة يا رب العالمين. اليوم ان شاء الله رايحة ندير الروز، مانيش راح نديرو في الكوكوطه، لا لا، راح نطيب برك la sauce في الكوكوطه. هنايا فاتني التصوير mais معليش. درت شوية زيت، درت الدجاج قليته مليح حتى درت تحميره. après ربيت حبه بصل وسنينه توم، ربيت حبه طوماطيش، درت شوية جلبانه، درت شوية زيتون dénoyauté، قلت ربيت طوماطيش تاع الحب، درت شوية طوماطيش تاع الباطا، العكري، الملح، فلفل الكحل، راس الحانوت، شوية كمون، شوية قرفه. واش عندك توابل تحبي ديريها ديريها. وراني نقلب فيهم كما راكم تشوفوا. دوك الماء قبل ما سخون ونغلق الكوكوطه. عفوا، درت ثاني زنجبيل وشوية كركم. هاي voilà ويتقلى كما راكم تشوفوا. دوك نمرقو بالماء سخون ونغليه عفوا نخلط، نمرقو بالماء سخون ونغلق الكوكوطه نخليه يطيب. في جهة واحدة اخرى رايحة ندير الروز. وهنايا راني دايرة الروز، غسلته شحال من خطره، درت زوج خطرات ثلاثة. هاوليك الارز اللي عندي انا بسمتي، غسلته كما قلت لكم زوج مرات ودرته في الماء يغلي. هاوليك راح نطيبو نص طياب، درت له الملح، حنطيبو نص طياب ونصفيه ونشلو بالماء بارد. هنايا بعد ما غلا قلت لكم غير يغلي شوية برك، حسبوا له 5 دقائق وطفوا له، مازالو يابس، راكم تشوفوا مازالو يابس. دوك هنايا شللته بالماء البارد، دوك نخليه يقطر مليح ونعاود نفورو. صافي طيابو يكون على التفوار. اذا هذا هو الطبق.